كمان معبي الشوارع. ويا الاخوة السلام عليكم، تحياتي الاحرار، كيفكم، شو اخباركم؟ الله يعطيك العافية. خبرنا شو سعر اليوم اللتر المازوت؟ 13. 13. طيب بس اسالك، انت ليش ما كنت موجود لما كان النظام موجود؟ يعني انت وين كنت متخبي؟ بدي اسالك بس. والله يعني ما كنا نجي، كان في جمارك وفي شيء. كرمال الجمارك. طب انت هذا المازوت منين جايبه هذا المازوت؟ من الدير. من الدير. الله يعطيك العافية، شغال امورك ماشية؟ قديش وصل لتر المازوت لما كان هون النظام المخلوع موجود؟ 17 20. طيب يسالوني انه اخي ليش بعد ما خلع النظام المازوت وصل 13 ولسه بنزول عم ينزل؟ ليش عم ينزل؟ لانه راح الحرامي. ايه. على راسي سوريا حره، مشكورين كثير مشكورين. هو اللي كان يسوي. ايه الحرامي راح الحرامي. مخبيين عن كل العالم. مزبوط. غاز المازوت الله يحرم. بعرف انا. الله يحرم ونظره ان شاء الله. انا حتى عم شوف الموز معبي الشوارع، الموز كمان. الموز كنا نتصور معه سيلفي، هلا صرنا نشوفه الحمد لله. الطون السردين، علبة الطون 22000، هلا 3 ب 10000 يا زلمة، الله يحرم ونظره. الله الوحدة كانت قديش الوحدة؟ ب 22 الوحدة اليوم؟ ايه القطع اليوم 3 ب 10000. الطون؟ ايه الطون، الله لا يوفقه ان شاء الله. كان سر البلد ها؟ شو خرب البلد، خرب الدنيا كلياته، الله لا يوفقه. طب شو شعورك انه الله احياك لهذا اليوم وشفت هيك سوريا حرة؟ والله انا صار عمري 63 سنة، الحمد لله والشكر لله، هذا فضل من الله اللي خلصنا منهم ومن هالطاغية منه ومن كل عيد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله هذا فضل من الله. خلينا بس نعيش لنا كم سنة هيك بس، يعني برفاهية بكذا، بس سيارات، سيارة مثل هي السيارات 200 مليون، لكن الكيا ريو 200 مليون. كنت بحلب بالحال كم يوم، سيارات كم 30 مليون الكيا ريو. السعر يعني شو 2000 دولار تقريبا. ايه كان حقها تقريبا شيء 20000 دولار تقريبا. إيه؟ حقها. الله لا يوفقه، الله لا يوفقه، الله لا يوفقه، وين ما دار. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك وعلى سلامة الجميع السوريين الأحرار. أشكرك. سوريا حرة، تحياتي لكم. السيارة.